السلام عليكم احبتي واصدقائي، شلونكم؟ شلون الصحة؟ ان شاء الله دوم بخير وعافية. وعلى هالجو هذا اللي يخبل، جو يعني خرافي على البرودة هاي، يعني بس صوبة وبطانية ولحاف ونوم. يعني الشتاء راح نقضي هيك وكل ما شايفين منه. هو العمر خلص واحنا كل ما شايفين منه. المهم، ذاك اليوم واحد علق على المنشور مالتي وقال المقطع مالك مال صور بنوع من الغرور او ما اعرف ايش، او انت يعني ما حاجة تنشر هيك موضوع او. بس انا شرد علي؟ انا احترم الراي واحترم كل التعليقات. انا بس اقول له المقطع ذاك اذا يوافقون اصدقاء علي امسحه، واذا ما يوافقون لا والله ما امسحه، لان انا مو من نوعي انغر او اتكبر او انشر يعني صور الي بانه غرور او ما اعرف ايش. بس والله العظيم هاي صور عندي قديمه، واني كابتداء للقناة ومقدمة للقناة، لانه اني انشر يعني موضوع في الي صوري، صور قديمة هي هاي مو جديدة، يعني من 2007 تقريبا ل 2013 او 14، الصور اللي قديمة. فقلت انا اسوي مقطع فيديو ونشره، ما في شيء، يعني واحد اذا ينشر مقاطع صور ما حاجة واحد يعلق له يعني شيء مو حلو. فأنا أحترم تعليقاتكم وأحترم آرائكم ونصائحكم همينة. تحياتي لكم حبايب قلبي، وأنا أشوف هسه راح أشوف التعليقات، اللي يريدنا نمسح ذاك الفيديو مال مقاطع الصور اللي، وأنا أشكركم وتحياتي لكم والله العظيم. بس كذا أحبكم، تحياتي لكم، فديتكم حبايب قلبي، الله يعافيكم.